اخيار البشر وتذوق وتعرف الاطباع. الله. اخيار البشر وتذوق وتعرف الاطباع. القلب طيب دوم يتقشمر بساع، ما مر حظ وياي سوالف زينة. شلون؟ ما مر حظ وياي سوالف زينة، ذبن بجليل الذات وصل فعينه. الله. اترافق ويا الذيب وتوسد ونام. ترافق ويا الذيب. اترافق ويا الذيب وتوسد ونام، وللبشر لا تدناش خص بهالايام.